الياس الماكي، قلت ليه عاوني، قلت ليه ارجوك ساعدني. خرج قال لي شكون انا؟ راه بيدي في البوله الحمراء. شوف، انا ماشي بحال دوك الناس اللي في المغرب غنقول لك لا راك تشد المنيار وراك خاصك دير الخير. بالعكس، هذوك فلوسك، رزقك، تشوهتي عليهم، بعتي وجهك عليهم، مشيتي للحبس عليهم، هذاك وجهك الياس. ولكن باش تدوي معايا بديك الطريقة المنحطه، يعني مثلا كاينه شي طريقه سميتها استفزاز، فهمتيني؟ انا ما غاديش نسمح لك تستفزني. اسمع الياس، نقول لك واحد الحاجه. خرجتي كتقول لك سيروا عند الدوله، انا ما نعاونكمش، وراه غضحكت معاك. شتي، انا كون بغيتك تعاوني كون عيطت لك في التليفون كاع ما نخرج نقولها في ال live، ولا كون جيت عندك الجديدة وتلاقيتك كون بغيتك تعاوني. ابو زبال وابو زبال، شتي انا كنخرج نسعى الى ولادي ما لقاو ما ياكلوا، اما باش نشري دار ولا باش ندير شي حاجة في حياتي، كون اكيد انا كنت كنهز الهم للحياة كون درت الفيلات. انا فلوسي شحال هادي قبل ما نتزوج مشاو لي غير في الشرابات وفي المخدرات. شتي، انا راه بنت 17 عام وانا في طنجه، دوزت المافيا، دوزت كلشي في طنجه. انا كون جمعت الفلوس كون راني archi milliardaire. وراه دابا في اليوتيوب وكاع المشاهير دايرين الديور الا انا، باش تعرفني انا راه القلب الكبير، يعني فلوس راه ماشي في قلبي، باش تعرف ان الفلوس دايرها في يدي ماشي في قلبي. انا راه غا خرجت ابو زبال، جمعتك جبدتك، فهمتي؟ باش نطلعوا، راك عارف، المشاهده. يعني حنا دابا حنا المشاهير كنجبدوا. انت راه ماشي مشهور، انت عندك متبعين بزاف، وانا اللي شهرتك، انا اللي جبدتك في شوف تيفي باش تشهرتي. كنتي كضرب مليون في المشاهدة وما مشهورش. حنا ما كنضربوش الملايين ومشهورين، المغاربة كاملين تعرفونا. اسمع ابو زبال، شتي انا كاع ما محتاجك تعاوني. انا واحد الانسانة قاده بشغلي. كنت كنتسنى واحد ردة الفعل منك تكون زوينه، طلعتي clochard وكدوي بديك الطريقة ديال انا عمرك تستفزني. باش تعرف انا ماشي دوك ال youtubeurs غتقول عليا ونسكت. انا عمرك تستفزني. سيروا عند الدولة تعاونكم، انا ما كان كانت الدولة كتعاون كاع ما نجيو نطلبوا اللي بحالك. كنا مشينا عند الدوله، راه حتى واحد ما كيعاونك. راسي يا راسي وجيبي يا جيبي، ولا خطاتك صحتك داري مارساي ولا باري، ولا خطاتك صحتك. شوف اختي، نقول لك واحد والله الا انت راه بحال المرا نيت، نهار ما طال وانت بقى لزك كرسي. شوف ابو زبالون، انا ما تبقاش تجبدني على فمك. انا راه ضحكت معاك وندمتيني، هجرتي ليا. حنا بغينا زعما نطلعوا ال concept، بغينا زعما نديروا الرواج في اليوتيوب ونطلعوا المشاهده، بغينا زعما نديروا الرواج في اليوتيوب ونطلعوا المشاهده. وما انا كاع ما محتاجه واحد بحالك يعاوني. ما انت راه انت بيدك عاونوك على المغاربه، شي انت راه بيدك طلعوك على المغاربه. شكون انت زعما؟ انت ولد فلان في الفلان. وراه اليوتيوب داير معنا زوين في هذا المغرب، الله يخليه لينا. برك من ديك التكبر وانا وانت لا شيء. انت يخطاك اليوتيوب تولي تسعى، يخطاك اليوتيوب ويخطاوك المغاربه. لا انت لا انا، كاع ال youtubeurs اللي بحالنا يخطاونا المغاربه، نوليو نسعاو، نعسو في الزناقي، نتشردو، نوليو عايشين التشرد. بلا ما تبقى انا وانا، راه المغاربة هما اللي هازلنا، المغاربة هما اللي تيوكلونا، المغاربة وميريكان. تي شوفي خوك تياكل فلوس، عرفتي لي تاجج دارت لي في الحيط، والله ما عرفتش واش نوض نخسر لها وجهها ولا نخشي لها وجهها في الحيط. رسمت ليا في الحيط، ماشي مشكل، اصلا انا خاصني ندير حل راسي. سمعتي؟ ما تبقاش تقول انا نعاونك، سيروا عند الدوله، بوله حمراء. انت ماشي غير بوله حمراء، انت لا لك اليوتيوب قودتيها. مازال انا مرا، عطا الله ما ندير. كيتك انت اللي. كتقول على راسك راجل. الا مشى لك اليوتيوب حريتك حريره، مصيبتك مصيبه. ولكن ما نخافش عليك، راك درتي تحت منك باينه. كاع ال youtubers طلعوا بعقلهم الا انا، فهمتي؟ راه باينة درتي تحت منك، راه عندك الفيلات وعندك الديور. الياس، وبصحتك فلوسك هادوك وتشوهتي عليهم، بعتي وجهك عليهم، تشديتي في الحبس، بصحتك. راه اي حاجة عندها مقابل. راه انا بحالك، انا راه ما جيتش وصلت لهاد الشهره، انا راه تكرفضت في الكوميساريات والسطافيطات. راه ما كتجيش وكدير بوم. وكنطلبوا من الله ونبي رسول الله ان ما ندخلوش للحبس، حيت اليوتيوب راه ماشي غير يتكرفطي في السطافيطات، راه يدخلوك حتى للحبس. وما تبقاش تجبدني على فمك ابو زبال، وندمتينا علاش جبدناك. شحال فيك ديال العياقه وشحال فيك ديال البروتوكول. جمع راسك شوية ويلي. انا راه بحالك في الزنقة كاع ما كندوي معاهم، كاع ما نسلم عليهم. بركة من العياقه، هزيك على المغاربة وكتهضر. انا ما كنعاونش. شكون انت باش تعاوننا؟ انت راه بيدك عاونوك الناس. راه كون ما كانوش المغاربة كون راك تسعى، لا انت ولا انا ولا اي youtubers. هو راه غير طلاب بعض المشاهير، وراه كيجبد غير المشاهير باش هو مطلع ال concept، باش هو مطلع القناة. وراه غا كيشد في هذا ويشد في هذا ويشد، ولكن طلعوا دوك المشاهير تا هما مساكن، تا هما تيدبروا على راسهم. كون كانوا شي مشاهير بحال اوروبا كون تجمعوا كاملين داروا به دعوه قضائية، كون داكشي كامل مشى ليهم. حنا في المغرب اللي بغى يتعدى على شي واحد كيتعدى. خارج تيقول لك انا ما كنعاونش، انا ما كنديرش، انا سيروا عند الدولة. كون كانت الدولة تعاون كاع من نطلبوا شي واحد، كون راه مشينا عند الدولة. راه انا ما كنعاون لا عليك ولا على الدولة، انا قاده بشغلي. انا اصلا ما باغيش ندير الدار في المغرب. شوفوا غير الناس اللي عايشين معنا كي دايرين، عاد غدير الدار راه يطيحوا عليك الضاله، الدار غيهرسوها عليك. سير اخويا، سيرك مريض في راسك. صحابي انا محتاجه مساعدتك. صبحنا الله البنات، هاد القحاب مالهم صبحوا عليا. خرجي تخسر الهضرة، ممنوع عندي في القناة، ممنوع يا المكبوتات يا المغيارات يا الخيبوات. شكون هذا اللي كتهضري عليه؟ واخا تكونوا حمير، قلنا لكم الياس ويلي. خرج بواحد الفيديو تيقول لي قمعني ولد القحابه، قمعني ديوتي، قمعني. خرج قال لهم انا ما نعاونهاش، خرج قال لهم انا ما نعاونش هيام، سيري للدولة. اي السيد كيسحبني كنسعاه. وسير سير لما يعجبك حالك، سير سير. السيد كيسحبني كنسعاه، سحبني انايا. سير انا نشريك ونشري عائلتك الياس المالكي. الصراحة انت راه archi milliardaire، ولكن انا راه عندي سلطة. شوف انا اعوذ بالله من قولة انا، واحد السر ما بغيتش نقوله للمغاربة ولكن غنقول لكم دابا. انا عندي passeport زرق وشحال وانا مخبيه عليكم، وانا راه ماشي مغربية، انا مغربية ولكن انا واحد ال message ما بغيتش نقوله لكم، لان شي حوايج تيخصوني ما نقدرش نقولهم للمغاربة، ولكن دابا غنقول لكم الحقيقة باش بزاف الناس باغيين يعرفوا شكون هي هوية، لان نتوما ما كتعرفونيش، ما كتعرفوش عائلتي، ما كتعرفونيش شكون انا. انا البنات الام ديالي من نواحي ديال الميريكان. عندي passeport. ويلي خنونه فين طلعت ليه؟ جيبي لي الولد. اختي ولدي ضاربو البرد. وحبيبي ويا حبيبي. هلا هلا. البنات دابا امير ضاربو البرد وانا باغا نجلب ليه ديك الجلبه ديال بو حمرون باش كتطلع السخانه. اختي راني مريضه ما قاده على غوات، عرفتي الا طلعت ليه السخانه راه نهرب ونخليه. كدبش. اختي راه ما عنديش الخاطر باش نبقى، عرفتي راه هو كيغوت وانا كنغوت، كدبش عليك. بغيت ولدي بلاتي نبلوكي واحد القحبه وانا معاكم. سمحوا لي على هذا المصطلح المنحط، لان كاين شي مريجات هادشي اللي خاص دير امهم. يلا خرجي تقودي يا بنت القف، الله يلعن امك الوالدين خيبوعه. متسحابين لي حتى دير. السلام هيام، أردت أن أقدم لك بعض النصائح لعينك. لديك التهاب الملتحمة، يجب عليك بالتأكيد مراجعة الطبيب حتى يتمكن من إعطاك قطرات مضاد قطرات مضاد حيوي. ألف مبروك الأمير. عندي مشكل في عينيا. انوضي الله يعطي لباك شي مصيبة، الله يعطي لباك شي كسيده. راه ما تنضحكش الحرامية، حشومه. شوف اش دارت ليا في الحيط البنات، شوف اش دارت ليا في الحيط، بحال جالسين في الحبس. بلاتي واحد الدقيقة. لا انا ما كنضحكش. خذ لامك اري لي قرعه. حشومه حشومه يا ريتاش، حشومه حشومه. باك عايش الحياة وانا كتعصبي فيا، حشومه. شوفي غير الطابليه ديالك، شوفي كي عوجه. وحلي الصدافي انا غنصايب لك، حلي. هيام عندك بنت؟ اختي هادشي اللي عطا الله. البنات تا هما زوينين. بلاتي انتي زوينة اختي، وليداتك زوينين، علاش دايرة هادشي في حالتك؟ وباه راكي انتي اللي هربتيه. لا القلبه. شوفي يا حبيبه، هذيك ديال انتي اللي هربتيه، الدراري ملي كيكبروا ما كيعرفوش هادشي. الدراري ملي كيكبروا ما كيعرفوش هادشي. تيقول لك ماما انا حمقى، نديها للسبيطار، ماما انا مريضه، وقف معاها ما تلوحناش. الشي ملي كيوصل الاب انه يهرب ويلوح ولادو ما كيبقى حتى شي مبرر. كاين شي مبرر؟ كاين شي مبرر اريتاج؟ كاين شي حاجة كتبرر علاش هرب باك؟ لا. واش عندها مبرر ان باك يلوح الزنقة ويهرب؟ واخا ما عرفت شنو يكون ما يهربش الاب. شكون معايا؟